السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم انجي سكين، ودي قناتي. ان شاء الله النهارده هنعمل مكعبات فراخ مشويه بالخضار في الفرن. معلقه كبيره صويا صوص، معلقه كبيره دبس رمان، معلقتين كبار زيت ذره، علبه زبادي، ربع كوبايه ميه بصل، معلقه كبيره خلطه مشويات جاهزه، معلقه صغيره ملح، ربع معلقه صغيره من الفلفل الاسود. هخلط كل المكونات، بعدها بضيف 300 جرام من صدور الفراخ، اتبلها كويس. بعد كده معايا بصل وفلفل اخضر حار وبارد وفلفل الوان. هبدا اخلط كل المكونات دي بالشكل ده. طبعا هي اهم حاجه ان هي تتبل. انا احتفظت بيها في التلاجة يوم بليله وغطيتها، اهم حاجه ان انا مغطياها. بعد كده معايا بطاطس حمرتها بدون اي اضافات، ومعايا نص كوبايه من الميه. هبدا ان انا اضيفها هنا كده بالشكل ده. طبعا الفرن ساخن درجه حراره عاليه، تدخل على الرف الاوسط. طبعا هخلط هنا كل المكونات بالشكل ده. هضيف نص كوبايه الميه، هتدخل على الرف الاوسط درجه حراره عاليه لحد ما بتستوي. اخر مرحله بنديلها وش تحت الشوايه. وهي مش محتاجه اي حاجه، لا محتاجه تتغطى ولا محتاجه اي اضافات تانية. بالشكل ده طبعا هيظهر معانا الرز في التقديم. الرز انا عامله له فيديو هيظهر معانا ان شاء الله، هيبقى على اليوتيوب بعد شويه. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.